صل على محمد. هذا الحمام ويا الكار. صور البيوت. جاي يمشي هذا الحمام، ما شاء الله تبارك الرحمن. خفف السرعة مالته، خفف. شوف ابو حمزة فارس الدراجي، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الحمام متوجه السامرة، مفكوك 60 كيلو. هذا الحمام مال اخوكم رعد الجوكر، يمشي ويا السيارات. بالشارع، بالله على الشارع يمشي. تبارك الرحمن، ما شاء الله. هذا الحمام ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الحمام مالتي باعوا له ويا نايم على الشارع، ويا الشارع. نايم. راح يعبرنا، راح يعبرنا. هذا الحمام باعوا له. ما شاء الله. تعاي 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 كب. يا تعاي. تعال جاي، تعال جاي. ما شاء الله، ويا الشارع، هذا الشارع ويا الشارع باعوه. فارس الدراجي، هذا الحمام مالتي. اللهم صل على محمد. ما شاء الله تبارك الرحمن. قول له المعدل ماله 100 هسه. هسه جاي يمشي 110. راح لغاد. راح يعبر، باعوا راح يعبر. ما شاء الله. هذا الحمام ما شاء الله جاهزيته. عبود عبود. اللهم صل على محمد. قاعد تصور. هذا ابو نور السايق مالتي، وهذا الحمام مالتي. عبود يصورني بتليفوني. هاك خلي اشوف هذا، هاك عوف التليفون مالتي، عوفه، خلي اشوف الحمام. هاك عبودي. صارت؟ اي صورني، جاي يصور. السلام عليكم شباب، اخباركم؟ ان شاء الله بخير. احنا ان شاء الله متوجهين السامرة، وهذا الحمام مالتي. صور الحمام. هذا الحمام فوق الشم، فوق البسن هذا.